وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. بسم الله الرحمن الرحيم. باب إدام النبي صلى الله عليه وسلم. عن يوسف بن عبد الله بن سلام رضي الله عنهما قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم أخذ كسرة من خبز الشعير فوضع عليها تمرة وقال: هذه إدام هذه، وأكل. حديث حسن أخرجه أبو داود والترمذي في الشمائل. عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: ضفت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فأتي بجنب مشوي ثم أخذ الشفرة فجعل يحز فحز لي بها منه. قال: فجاء بلال يؤذنه بالصلاة فألقى الشفرة فقال: ما له تربت يداه؟ قال: وكان شاربه قد وفى. فقال له: أقصه لك على سواك أو قصه على سواك؟ حديث حسن أخرجه أبو داود والترمذي في الشمائل. عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه رضي الله عنه أنه خرج مع النبي صلى الله عليه وسلم فتخلف أبو قتادة مع بعض أصحابه وهم محرمون وهو غير محرم، فرأوا حمارا وحشيا قبل أن يراه، فلما رأوه تركوه حتى رآه أبو قتادة، فركب فرسا يقال له الجرادة فحمل فعقره، ثم أكل فأكلوا فندموا، فلما أدركوه قال: هل معكم منه شيء؟ قال: معنا رجله، فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم فأكلها. أخرجه البخاري ومسلم. عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال: أكلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم القديد بالمدينة من قديد الأضحى. أخرجه أحمد. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. أخرجه الترمذي في الشمائل. عن عبد الله بن الحارث بن جزء رضي الله عنه قال: أكلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم شواء في المسجد. أخرجه أحمد والترمذي في الشمائل وابن ماجه. عن أبي أسيد عبد الله بن ثابت الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كلوا الزيت وادهنوا به فإنه من شجرة مباركة. حديث حسن أخرجه الترمذي وابن ماجه والحاكم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعجبه الثفل. صححه الحاكم في المستدرك وأخرجه أحمد والترمذي في الشمائل. باب أكل النبي صلى الله عليه وسلم لحم الطير. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يأكل الدجاج. أخرجه البخاري ومسلم. عن سفينة رضي الله عنه أنه قال: أكلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لحم حبارا. أخرجه أبو داود والترمذي. باب أكل النبي صلى الله عليه وسلم لحم الأرنب. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: أنفجنا أرنبا بمر الظهران فسعوا عليها حتى لغبوا، فسعيت عليها حتى أخذتها، فجئت بها إلى أبي طلحة رضي الله عنه، فبعث إلى النبي صلى الله عليه وسلم بوركها وفخذيها فقبله. أخرجه البخاري ومسلم. باب أكل النبي صلى الله عليه وسلم لحم الحوت. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: غزونا جيش الخبط وأمر أبو عبيدة فجوعنا جوعا شديدا، فألقى البحر حوتا ميتا لم نر مثله يقال له العنبر، فأكلنا منه نصف شهر، فأخذ أبو عبيدة عظما من عظامه
فمر الراكب تحته. قال أبو عبيدة: كلوا. فلما قدمنا المدينة ذكرنا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال: كلوا رزقا أخرجه الله، أطعمونا إن كان معكم. فأتاه بعضهم فأكله. أخرجه البخاري ومسلم. باب أكل النبي صلى الله عليه وسلم التوابل. عن أم رافع سلمى رضي الله عنها مولاة رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الحسن بن علي وابن عباس وابن جعفر أتوها فقالوا لها: اصنعي لنا طعاما مما كان يعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحسن أكله. فقالت: يا بني لا تشتهيه اليوم. قال: بل اصنعيه لنا. قال: فقامت فأخذت من شعير فطحنته، ثم جعلته في قدر وصبت عليه شيئا من زيت ودقت الفلفل والتوابل فقربته إليهم، فقالت: هذا مما كان يعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحسن أكله. أخرجه الترمذي في الشمائل والطبراني. باب أكل النبي صلى الله عليه وسلم الجبن. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم بجبنة في تبوك فدعا بسكين فسمى وقطع. حديث حسن، أخرجه أبو داود وابن حبان والبيهقي والطبراني في المعجم الصغير. باب فاكهة النبي صلى الله عليه وسلم. عن عبد الله بن جعفر بن أبي طالب رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل القثاء بالرطب. أخرجه البخاري ومسلم. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأكل البطيخ بالرطب. أخرجه أبو داود والترمذي. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل الرطب بيمينه والبطيخ بيساره، فيأكل الرطب بالبطيخ، وكان أحب الفاكهة إليه. أخرجه أبو الشيخ. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أكل جمار النخل. أخرجه أبو الشيخ. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة، طعمها طيب وريحها طيب، ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة، لا ريح لها وطعمها حلو، ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن مثل الريحانة، ريحها طيب وطعمها مر، ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر. نعوذ بالله من عذاب الله. أخرجه البخاري ومسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أتي بأول الثمرة قال: اللهم بارك لنا في مدينتنا وفي ثمارنا وفي مدنا وفي صاعنا بركة مع بركة. قال: ثم يناوله أصغر من بحضرته من الولدان. أخرجه مسلم والترمذي والدارمي وابن ماجه وابن حبان والبخاري في الأدب المفرد.